السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معايا فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا في الكوزينه. هذا هو الفيديو اللي شحال وانا كنتسناه انا وكتسناو حتى نتوما. اليوم ان شاء الله غادي يجي عندي مول بلاكارات. غادي ندير هنايا داك البلاكار اللي قلت لكم باش نحيد هذا اللي كنت معديه به كيف ما قلت لكم في الاول. باش نحيد هذا وغادي ندير في بلاصتو داك البلاكار اللي غادي ندير فيه الكوان كافي اللي قلت لكم. وان شاء الله اليوم غادي يجي عندي السيد وهكا غادي فاش غادي يكون كيصايب ليا غادي نصور لكم. غادي نحاولوا نهضروا على بزاف الحوايج اللي نتوما غادي تكونوا باغيين تعرفوها واللي غادي تستافدوا منها بالنسبه للناس اللي يلا غادي يصايبوا الكوزينات ديالهم. المهم دابا انا غادي نحيد هذا. انا كنوجد دابا قبل ما يجي عندي غادي نحيد هذا من هنا. غنهز داك الماعن وداك الشيء هذوك الماعن اللي كانوا عندي في البلاكارات حيت قلتوا لي راه كيكنزا راه كيمتقل على البلاكارات بزاف. نقصت بزاف ديال الحوايج. الصراحه خلعتوني ونقصت بزاف الماعن وان شاء الله فاش غادي يدير لي هنا راه غادي يتهز لي هذوك لي زيطاجير راه غيهزوا لي شحال من حاجه. وهذا البابي بان هذا اللي كتشوفوا هنا حتى هو غادي نحيدو غادي نوريه لكم كيفاش كيتحيد حيت هو كيتحيد فاسيلمون ما تيخسرش لكم الحيط. وعلاش انا بعدا دايره هاد البابي هنا البنات راه ماشي دايره حيت زواق، راه حيت انا في هاد الحيوطه هادو كنت ملصقه واحد لي طابلو هذاك الشيء وتقشر ليا الحيط. حتى في الجهه الاخرى اللي ملصقه في هذاك البابي تقشرت ليا الصباغه كامله. وانا ما بغيتش دابا نصباغ ولا ندير شي حاجه حيت مازال عندي لي طرافو ان شاء الله في الكوزينه. ما يمكنش ليا دابا قلت زعما تنصايب كلشي في دقه واحده. المهم بقاو معايا. كما كتشوفوا انا دابا حيد داك الغونجمون اللي كان عندي ودابا غادي نحيد البابي بان. وبغيت نوريكم هاد البابي بان زعما كيفاش كيتحيد زعما زوين ما تيقشر لا حيط لا والو. هاد البابي بان هذا اللي ما كتكونش فيه ديجا لاكول ديالو خاصكم لاكول نتوما تاخذوها. انا غادي نوريكم لاكول كيفاش دايره. هذا كنت خديته من مسيو بريكولاج ولاكول ديالو حتى هي خديتها من مسيو بريكولاج. نشوفوا هاهو تيتحيد فاسيلمون يعني ما تيقصر لكم لا حيط لا والو. بالنسبه لهادشي اللي غتشوفوا هنايا هادشي انا كنت ملصقه. علاش انايا كنت دايره هذا حيت مغطيه داكشي اللي هاد التقشار اللي عندي هنا حيت كنت ملصقه دي كادر وهما اللي طيروا لي الصباغه. وهاد البابي بان البنات راه واخا تحيدوه تقدروا تلصقوه في بلاصه اخرى غير تعاودوا ديروا ليه لاكول وتلصقوه بلاصه اخرى غادي يلصق لكم يعني ما غاديش يضيع. انا بالنسبه ليا ما غاديش نلوحو غادي نخليه حتى نديرو في واحد البالكون عندي باغي نقادو هو اللي غادي ندير فيه هذا. والكوزينه غندير فيها غير شي حاجه اللي بيضه سامبل باش هكا تبقى مضويه. هذا الصراحه كنت غير معديه به حيت كنت باغا واحد اخر. المهم حتى تشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله من غير هذا اللي غادي يكونوا فيه تغييرات اللي غادي ندير في المطبخ. غادي يكون زوين ان شاء الله وغتكون فيه استفاده. شفتوا الحال كيفاش بقى يعني ما تقشرات لا صباغه لا حتى شي حاجه بقى كيف ما هو. صافي دابا حيدت هاد البابي بان. خاصني غير نغسل هنايا نغسل هاد الحيط مزيان حيت كانت فيه لاكول غادي نغسلو مزيان وغادي نجيب لكم دابا لاكول باش تشوفوها كيفاش دايره. ها هي البنات هي هادي لاكول. هادي غادي تلقاوها في مسيو بريكولاج. هادي كتاخذوا واحد شويه كديروه مع الماء. فريمون انا درت منها غير شويه راه باقا عامره درتو مع الماء درتو في واحد البواطه ودابا حد الان باقي عندي مزيان يعني ما تتخسرش. يعني فيما كان زعما نبغي هكا نلصق بابي بان شي حاجه كنديرها ما تتخسر ما والو.
وكيف ما قلت لكم من الاحسن لي بابي بان البنات الا بغيتو تاخذوهم هكا تلصقوهم في الحيط، دو بريفيرونس تاخذوا هذوك اللي ما كتكونش فيهم لاكول ديالهم، حيت هذوك تيخرجوا على الحيوطه. واحد الحيط عندي من غير هذا هنايا في كوزينه اللي دايره فيه بحال هذا نيت، كنت دايره فيه واحد بابي بان بحال ديال الرخام، عرفتي خرج لي على الحيط كامل كله قشر ليا ديك الصباغه. صافي دابا انا غادي نغسل هذا الحيط هذا مزيان، وغادي نتسنى المعلم باش يجي يركب ليا البلاكارات. السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي كتبغي بحال هذا البرودوي ديال الصبالين، هذا ارفيك هايكلوز. بالنسبه للاكسسوار كما كتشوفوا هيدروليك، الشروار كاسرولي، والماتشي ها هي كما كتشوفوا ماركين اسبان ارفيك. ودابا بالنسبه للشون كريستال بروتيجي على قبل الماء، ما كيقيسوش، كيتحمل الماء، ما يعني ما عندكش مشكل فيه، واخا كيقيسوا الماء. اجاكس بشيفون كتمسحيه، حيت بزاف اللي كيسولوني كيقولوا لي كيبغيو يديروا بحال هاد النوعيه ديال البلاكارات والام دي اف، وكيقولوا زعما واش ما كيخسرش مع الماء. لا، بالنسبه اللي كيخسر بالماء هو البرودوي ديال الشينوا. بالنسبه للانريك راه كتكون ها الجوده ديالو كتكون مكتوبه ماد ان اسبان، يعني هذا البو باش نبريسي شي حاجه زوينه، ما عندكش فيه مشكل، كان فيه غارانتي، هذا ما عندكش مشكل. اما اللي كيكون ديال الشينوا كتكون واحد الجلفه صغيره، وحتى اللي بيسور ما كيكون خفيف، ماشي بحال هذا كاليتشي. وهضرتي على لي بواني ياك؟ لي بواني انوكس لي بواني انوكس شي حاجه ما كيصدعوا ولي شيروار حتى هما ميتال بوكس. وبالنسبه لي بري ديال هاد الام دي اف، هذا الهاي جلوز دابا البري كاين ديال تركيا وكاين ديال هذا الهاي جلوز، هذا كيبدا ب 2000 درهم. 2000 درهم. وديال الاخر ديال تركيا 1700. 1700 حتى هو مزيان، ولكن اللي ما كنخدم مع ديال الشينوا ما كنخدموش به، كيخدموه هنا في السوق كيخدموه ب 1200 1300، ولكن حنا ما كنخدموش به. بالنسبه اللي غتخصو شي حاجه راه مرحبا. المهم البنات انا غادي نخلي لكم النمره ديالو هنايا في صندوق الوصف، راه ان شاء الله اللي غادي يجي من الطرف ديالي راه غادي يتهلا فيه وغيدير معاه تمن تهلا فيهم مزيان. وبالنسبه لهنا البلان دو طرافاي انا درتو نفس الفينيسيون، حيت انا بغيت هذه غير طبله، غندير غير راكم عارفين قلت لكم غندير كوان كافي، وانتوما الا بغيتو تصايبوا غيدير لكم بلاصتو رخامه، يعني ما غاديش ديروا بحال هكا، نتوما غادي تختاروا على حسب الرغبه ديالكم. وهادشي اللي كاين، وشكرا بزاف. مرحبا شكرا بزاف، ربي يخليك. ايوا كيف ما كتشوفوا دابا ها هو المعلم مشى، ودابا بغيت نوريكم شي حوايج كنت شريتهم من الفا 55. بغيت نشاركهم حتى مع البنات اللي متبعيني هنايا في اليوتيوب، حيت كيقولوا لي ما عندناش انستغرام، اللي غادي يخصوني لهاد البلاصه هذه من غير داكشي اللي كنت وريتكم قبل في داك الفيديو ديال مشترياتي من الفا 55. كنت رجعت وخديت شي حوايج اخرين بغيت نوريهم لكم دابا. خديت هاد الباني هاد الباني خديته بشي نشوف لي بري واش باقي فيه، واقيلا شي 69 درهم، حتى هو غادي نحتاجو في هاد البلاصه هادي. وخديت هادي كتعلق، هادي ما غاديش نديرها هنايا، غادي نديرها في الجهه الاخرى. المهم ان شاء الله كلشي غادي تشوفوه في الفيديو الثاني، حيت ما بغيتش نطول عليكم هكا الفيديو بزاف، غادي قسمتو على جوج. هذا الفيديو اللي غيتحط له ان شاء الله، ومن بعد عاد غادي ندير لكم الشكل النهائي في الفيديو الثاني. وهذه هاد لا ليست دو كورس هذه مزيانه كيف ما شرحت البنات اللي عندي في انستغرام. بالنسبه للناس اللي تيمشيو يتقداو وكيشريو شي حوايج اللي هما ما خاصينهمش، هنايا دايرين لكم كاع داكشي اللي كتحتاجوه، واي حاجه سالات لكم كديروا عليها هكا كرو صافي، وكتهزوا معكم لا ليست نهار كتبغيو تمشيو تقداو. هذه خديتها بشي حاجه 40 درهم، وهذه واقيلا 39 درهم، وهذه
هذه اللي كيتحط فوق منها هكا المقع اللي سخان ولا هذا. هذه خديتها من مسيو بريكولاج ب 15 درهم. ما بغيتش ناخذ اينوكس كيف قلت لكم قبل بلي غادي نحيد اينوكس كامل اللي عندي هنا في الكوزينه. وخديت هاد لي سيرفيات هادو، هذه فيها جوج ديال لي سيرفيات، خديتها من كيتيا جيون ب 49 درهم جوج ديال لي سيرفيات. وهاد هاد الطابلي هادي خديتها حتى هي من الفا 55. كنت خديتها بشي 30 درهم وشي حاجه، ما غالياش، وقيلا شي 39 درهم ولا 35 درهم ما عقلتش. حتى هي فيها هكا هاد الموتيف هذا. وهادو حتى هما ديال الفا 55. كاينه الفورشيت والموس وكاينه حتى المعلقه، حتى نرجع لها ان شاء الله وناخذها. هادو كيديروا 29 درهم من وحده. انا نوريكم، سمحوا لي على الاضاءه حيت دابا الليل ما كيبانش الضو مزيان. فوالا. وخديت هذه انا نوريكم دابا ليش كتصلح. هذه خديتها من ايكيا بشي 36 درهم وقيله. المهم انا نوريكم دابا لاش كتصلح. خديت هاد الطابي هذا من اسيويكي، كيبغى نديرو ان شاء الله هنا في لاكويزين. ها هو بلون اي نوار، ما غاديش يبان لكم من هنا من هكا مزيان. فيه دو فاس، هاد الجهه هكا بيض وكحل نوريكم، وهنا هنا فالبيض هو اللي غالب، وهنايا كاين لو نوار. لو نوار هو اللي غالب فيها. هذه ان شاء الله بغيت نديرها في لاكويزين. وهادو كيتباعوا في ايكيا، كديروهم تحت لي طابي. هي راه بحال البلاستيك بحال هذا زعما باش ما يقربش، باش ما يقيسهاش الماء، وباش ما تزلقش. كديروا هذه تحت الطابي، كتاخذوا المدخل اللي عندكم في هذاك الطابي وكديروه تحت منه. بالنسبه لهذا الرولو هذا كيتباع فيه شحال، فيه 67.5 سنتيم على 2 متر. انا عندي فيها هذه 2 متر على 80، يعني ما عنديش اختيار. خديت يعني هاد 67، قلت ماشي مشكل واخا غيبقاو لي الجناب هكا شايطين غادي نديرها هنايا. المهم ان شاء الله هادشي كامل غادي تشوفوه في الفيديو الجايه. خديت هاد لي فالور هادو اللي كنت هضرت لكم عليهم في واحد لا فيديو، هادو زوينين غادي نحتاجهم هنايا نيت، حيت مازال غادي يجي عندي ان شاء الله غدا معلم، حيت اليوم جا عندي معطل. مازال غيجي عندي، غادي يدير لي في هاد البلاصه هادي كامله اللي هنا كتشوفوا، غيدير لي واحد الصندوق كبير، هو فين بلاصه فين غادي ندير الميكرو اوند، وغادي يبقاو ليا بلاصه ديال واحد لي زيطاجير. وهاد لي غالونج هادو قلت انا بلا ما نبقى نحفر ونطلع هنا بريزات، غادي يدوز ليا غير سلوكه، وغادي نبرونشي داكشي اللي باغا نحط هنايا. وحاجه اخرى اللي خديت هذا ها هو هنا غادي يبان لكم مزيان. المهم هذا راه معروف، ها هو كيتحل بحال هكا. فيه هنايا هاد البلاصه هادي، هذا نورمالمون بلاكار ديال الصبابط. هذا فيه جوج، ها هو واحد وراه هو الثاني، كيديروا 400 درهم. هذا غادي نديرو في واحد البلاصه هنايا حدا هاد البلاكار هذا هنا ما غاديش نستعملوا الصبابط. هذا حتى تشوفوا في الفيديو ان شاء الله الثاني غادي تشوفوا كيفاش ليش غادي نستغلوا لشي حوايج اللي كنلقى فيهم انا مشكل هنا فين نحطهم، واللي كياخذوا ليا البلاصه. الا درتهم في بلاكار كياخذوا ليا بلاصه بزاف. وطاحت عليا الفكره هذه، قلت هذا ندير ليه استعمال اخر، زعما ما نستعملوش في الصبابط صافي. وخديت هاد ليطاجير هذه بحال اللي عندي تحت التلفازه. فوالا هاد ليطاجير هذه راه معروفه بحال اللي عندي انايا تحت التلفازه اللي مصوره لكم، راه كاينين الفيديوهات ديالهم بالنسبه للناس الجداد. راه درت لك كاينين دي فيديو ديال كيفاش هادو كنركبهم. هذه ان شاء الله غادي نديرها هنا الفوق. هذه خديتها من ايكيا ب 130 درهم. المهم راه معروفين، ما كاينش اللي ما كيعرفهمش وما كيعرفش لو بري ديالهم. صافي هادشي اللي كاين دابا. ان شاء الله بقى لي غير غدا ان شاء الله يجي يركب لي هذاك الصندوق اللي قلت لكم هنايا، حيت اليوم جا عندي معطل وما قدرناش نبداو نحفروا هكا في الليل. قلت هكا حتى بالنهار ان شاء الله ونبدا نركبهم. ونيت نركب هاد ليطاجير هادي، ونركب حتى هاد البلاكار ديال اللي وريتكم دابا.
وصافي هادشي اللي كاين. المهم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد اللي غيكون فيه الشكل النهائي. وكيف ما قلت لكم هذا المعلم هذا انا غادي نخلي لكم نمرته في صندوق الوصف. اللي بغيتو شي حاجه تواصلوا معايا. الله يخليكم على خير. بسلام عليكم.